قال لك واحد النهار الرئيس تاعنا شادلي بن جديد، alors كان يسوق الطوموبيل تاعو وجا رايح la campagne جهة اللاس هكذاك، كان en vacances وجا رايح الطوموبيل، وفي الطريق en pleine campagne شاف واحد الشيخ كان يدير l'autostop، هو حبس له عنده، قال له اطلع، طلع معاه و قال له وين تروح؟ قال له à peu près وين يروح، وبداو يتمشاو، وشادلي دار عنده قال له واش ça va bien؟ قال له ça va. قال له ما عندكمش les pénuries هنايا؟ لحظه، قال له هو احنا عندنا البقار، لا ça va لاباس، y a pas problème. قال له pas problème. قال له tiens الدخان ما كاش la crise تاع الدخان هنا عندكم؟ قال له non ça va، كاين، احنا نتكيفوا غير العرعار. قالوا نخدموا احنا موالفين بيت كيفو، لا pas problème. قالوا ما عندك العرعار؟ قالوا كاين. قالوا اسمع، عبر منا واحد واحد. قال هو بدا العرعار واعر، قالوا يدوخ. قالوا الي انا منايا غير برملي واحد برك. هذا راهو يسوق، الاخر يبرملو، شعل كارو هكذا بجوج بدات، ومن بعد شاف فيه هكذا قال له اسمع، انت منايا عندك بزاف من هكذا؟ قالوا اه. قال له ما عرفتنيش؟ قالوا ما نعرفكش، ما عرفتكش. قال له شوف مليح، ما عرفتش. قالوا والله ما عرفتك. قالوا انا شادلي بن جديد. لا شافيه قال له قلت لك يدوخ.